اريبيا انبوكسينج حلقة جديدة. اهلا فيكم بحلقة جديدة من اريبيا انبوكسينج. اليوم بدي اياكم تتصوروا هيدا الاحساس. هيدي حلقة للشباب يعني بالاحرى، بركي ما ضروري، بس انه بدي اياكم تتصوروا هالاحساس اللي عنا اياه وقت بنروح عند الحلاق وبيحط لنا المنشفة السخنة على وجهنا قبل ما يحلق بعد ما يحلق. هيدا الاحساس اللي ما بنلاقيه غير عند الحلاق، لانه ما فينا نعملها بالبيت، ما حدا عنده وقت يسخن منشفة ويحطها. هيدي اليوم مع اللي حنعرضه عليكم اليوم ترجعوا بتلاقوه بالبيت انتو وعم تحلقوا. قبل ما بلش خليني اذكركم انه اذا ما عملتوا سبسكرايب بليز اعملوا سبسكرايب. بتشوفوا وجهي هون طول الحلقة، فيكم تكبسوا عليه تعملوا سبسكرايب. وعملوا معروف اعملوا لايك للفيديوز وشيرينج وميرسي لانه عم تحضرونا. بلا ما اتاخر، لكن اليوم بدي احكيكم عن مكنه حلاقه جديده من شركه جيلات، من جيلات لابز، اللي هي حتغير برايي كل الطريقه اللي واحد بيحلق فيها بالبيت. بدي احكيكم عن عمل معروف بشير الهيتد ريزر الجديد من عند جيلات لابس. خليكم تخبوا كلهم، خلينا نشوف. من حلب على حلب عرفتوا للشب. هيتد ريزر من عند جيلات لابز، يعني كلنا بنعرف شركة جيلات، بس هيدي جيلات لابز انه اللابوراتوريز، يعني القصص الرائعة من عند جيلات. بعضهم منزلين هالمكنة تحلقة على السوق اللي هي كتير حلوة، متميزة، وبالأحرى تعطيكم ذات الإحساس اللي وقتها بنكون عند الحلاق تبع المنشفة السخنة. خلينا نشوف شوي شو بيقولوا لنا. بالأول من هون عنا لكن الورمينج بار مع adjustable temperature، يعني فينا نظبط الحرارة تبع هيدي الشفرة نحن وعم نحلو. 5 شفرات. جيلات صرنا، انا بتذكر وقت كنا صغار كنا شفره وحده، صاروا كل كم سنه بيزيدوا شفره، هلا صرنا على 5. عنا الديسك فليكس ديسك، يعني اللي هو بيخلي الشفره تزبط مزبوط على وجهنا. تكنولوجي جديده هلا بنشوفها كمان. وايرلس، بتشرج وايرلس، وعندها قاعده حلوه كتير. ماجنتيك بيس، يعني بتضلها واقفه لحالها، و100% ووتر بروف. لكن خلينا نفتحها ونشوف شو في جوات هالعلبه من عند جيلات. لكن get started. لكن نشيل هيدي. والله حلوة كتير. بس تنشوف هيدي، لكن قلنا هيدي quick instructions. وخلينا نشوف الأول. يعني حلوة كتير كشكل، مش حكذب، حلوة كتير. نشوف هون عنا كبسة الباور الروتيتنج ديسك، فينا نشوف هون بيخليه يهز مزبوط مع وجهنا. وهون عنا الشفرة الجديدة اللي هي عندها الهيتد بار. هلا بنشوف كيف تمشي. خلينا بس نكمل نشوف شو في جوات العلبة. القاعدة تبعها، خلينا نشيل البلاستيك. والله حلوة كتير، تقيلة، تحس انه فيها تقل، فيها تكنولوجي. شفرة اكسترا. وهون بنشوف تشارجر و instructions تنمشيها. لكن خلينا نشوف كيف تركب على القاعدة بشكل كتير حلو. خلينا نفرجيها بشير. يعني كستاند تنشيل تنحط، حلو كتير. خلينا نركب التشارجر. حنحطها على التشارجر. هلا بتشوفوا انه شي ما حطيناها على التشارجر بلش يضوي، يعني صار عم بيشرج. التشارجر بيمشي 110 220، يعني بيمشي بكل البلاد. هيدا ما عنا نتعذب نحط ترانسفورمر. هلا شوي تكنيكال. وقت بنكبس الزر شو بيصير؟ بثانية وحدة حيضوي ويسخن هيدي لحرارة 50 دجريز سلسيوس. بثانية وحدة بيسخنها. اما اذا منضلنا كابسين الزر
حيرجع يضوي بلون كمان اورانج بس اخف. هيدا يعني السيتنجز الثاني اللي هو بيسخنها بس على 42 دجري سلسيوس. يعني في ناس بيحبوا اذا بتحبوها كتير سخنه اما مش هالقد سخنه، في عنا الاثنين سيتنجز. واذا بنطفيها وبنرجع بنضويها حيرجع ياخد اخر سيتنج اللي كنا تركين عليه. هلا حارجع قويها لانه نحن بنحب السيتنج القوي، وهلا بنرجع نطفيها. والله تقول يعني حلوه كتير. هلا شفنا بنضويها بتاخد ثانية معها تتصير على 50 دجري. خلينا نشوف اذا بنقدرها. لا سخنه كتير بس احساس حلو كتير. هلا انا ما حاحلق، قلت لكم الصراحه صار لي 15 سنه مش شايل كل اللحيه، بس حنشوف بدنا نعمل تيستينج اكيد. خلينا نشوف واحد من الشباب هون ليكو تخبوا كلهم. خلينا نشوف مين حنلاقي من الشباب هلا تنحلق له. بركي نوفل. لا لا مش هيدا النوفل يا مصطفى، نوفل هيدا النوفل اللي بدنا اياه، نوفل تاع عمو المعروف. بس لانه حنحلق له على الكاميرا وحيعمل تيست معنا. جيلات لابس تيستينج تايمز. يلا نوفل عمو المعروف، اهلا وسهلا فيك على اريبيا انبوكسينج. يعني نوفل من حلب لا اريبيا انبوكسينج تنحلق لك. لكن نوفل شو من حلب لحلق على اريبيا انبوكسينج. وهيك احلى بكتير. وانا برايي وهيك مبين يعني احسن بكتير من هذه الصوره اللي حطوا لنا اياها الشباب شوي. بس ليه ما بتحلق انت عاده؟ يعني عاده ما كثير بتحسس لانه كثير بتطلع لي حبه. في حزة. لكن بنشوف هلا كمان زياده مع هاي انه اذا مع هالاحساس تبع الحلاق السخنه اللي هو عاده بيعملوه كرمال بيخفف الحساسيات، اذا بيمشي الحال بدنا نجرب. خلينا نجرب. لكن حناولك بالاول هيدي طاسه المي بنحطها هون، وبشير مثل العاده هيدي الجيل تتبل. وانت وعم بتبل بدي جبت لك مرايه كمان. بس هاي المرايه بس تقلكن شغله لحالها بدها حلقه، لانه مرايه على الكهرباء، مرايه من عند سمبل هيومن الشركه، بتتشرج يو اس بي. فينا نبرمها يعني هون بتكبر مرتين، واذا فينا نبرم المرايه هون عندنا مرايه عادي، مرايه بتكبر 3 مرات. وبالاحرى عندها ضوء بيضوي اوتوماتيكلي وقت واحد بيجي قدامها. فينا نعلي الضوء مع كبسه من ورا، في مع هيك مثل سلايد من ورا، ونرجع نوطي الضوء. اما نغير الديفرنت تونز تبع الضوء هون ما بعرف اذا بينوا معنا. بقى لحالها مرايه كتير حلوه يعني عن جد. هيدي كان بدها حلقه بس ما عليه، خلينا اليوم فرد مره هيك على السريع. الشركه هي سمبل هيومن، وححط لكم اللينك وين فيكم تجيبوها بالديسكربشن. وفيكم تشوفوا بنعلي هون بيعلي الضوء بيوطي الضوء. هون فينا نغير different intensity، فينا نبرمها. يعني عن جد لحالها كتير حلوة. حط لكم اللينك بالديسكربشن. لكن انت بللت خلاص جاهز، شوارب بدك تتركهم ماشي الحال. لكن تنقرب لك المراية وهيدي الجيلات انت حاضر. لكن تيستينج شيلها بالاول مثل ما قلت. كيف تلاقى شكلها؟ خفيفة حلوة كتير. بتشوف هون عنا هيدي بتهز يمين شمال منيحة للوجه. لكن ضوية نشوف كبسة واحدة بس بتشوف انه لمعت 3 مرات ووصلت على السخن تبعها. سخنة سخنة ايه. لكن هلا خلينا نشوف اذا يلا خليه يعمل التستينج وقل لي شو الاحساس. شو الاحساس تبعك انت مع هالشفرة السخنة؟ ظريف كتير، ما بتحس كأنه عم تحلب شيء. وبتزعج الشفرة السخنة اما بتريحك حاسس؟ بالعكس هيك كتير هيك هادية. هادية؟ ما بسجري اعمل هيك لحد ما كان عادية، ما بسجري. وحاسس هالاحساس تبع المنشفة السخنة. الحرارة حلوة. تحس حالك عم كأنك انت بالحمام عم تعمل تحلق عند الحلاق يعني ايه. لا وانتبه في هي ظريفة كتير حتى تحدد زوالف. شايف من تاني ميلة؟ ايه حتى تحدد فيها ايه. الزوالف. اريبيا انبوكسينج من حلب على حلق. قد ايه صار لك مش حلق يا نوفا؟
3 سنين يعني عن جد من حلب لحلق. 100%. بس شو الاحساس؟ تستاهل. تستاهل؟ والله عظيمة هالجيلات. شو؟ خلصت معني. والله كنت حقول لك تطفيها بس شفتها شي ما تحط على الشارج بتطفي لحالها بترجع بتشرج. عن جد؟ اوف مين يا بشير؟ عرفته للشاب؟ عن جد ما عرفتك، شو الاحساس؟ بتعرف يا خليل لو عم بحلق غير الشفرة كنت كلي دم هلا. عم تحكي جد؟ كثير بطاطي ايداني كثير. يعني انا ما حدا يفكر شيء بس خليني بالاذن. لا هيدي عن جد نعومه. هيدي عن جد نعومه، يعني عن جد خلينا نفرجي كيف هلا وقت بنكون خلصنا استعملناها اذا بدنا نغير الشفره بكل سهوله. نجي لهون نكبس هيدي طق بتطير. خلصت. ناخذ وحده جديده هون دغري بنحطها هون نكبس وبنطلعها وخلصت. صار في وحده جديده، يعني اهين شيء غيارة بالعالم. وبترجع بتكون هلا اكيد الشفره واحد فيه يستعملها اكثر من مره، بس انه هينه كتير. يعني عن جد ميرسي كتير نوفل، يعني صار لك زمان مش حلق عملتها كرمال اريبيا انبوكسينج من حلب لحلق. وهلا خلينا نعمل الفقره اللي هي فقره تقييم خليل للجيلات لابس. تقييم خليل مكنة الحلاقة جيلات من جيلات لابس. عن جديد بنشكر نوفل لأنه عمل التست معنا. للتصنيف أنا حاعطيها 8/10 لأنه حلوة كتير. معمولة من ماتيريالز خفيفة، كله مفكر مزبوط، بتهز مزبوط مع الوجه. غيار الشفرة هين، الوايرلس اوبشن حلوة كتير، زر واحد بتسخن بثانية. يعني عن جد خلينا انا معي هيدي 8/10. بسهولة الاستعمال هون سهولة الاستعمال بدي اعطيها 9/10 لانه ما في اهين من هيك. يعني انه واحد يعني وايرلس، واحد بيحطها بيشيلها بيغير الشفرة بيكبس الزر بتدور بيكبس الزر بتنطفي. هينه كتير بتحفظ اخر هيت سيتنج. يعني عن جد ما في اهين من هيك. مهم واحد يعرف يحلق بلا ما يجرح حاله. بس مثل ما شفنا استعمالها هين كتير مع نوفل. يعني عن جد الاحساس عن جد واحد بيحس حاله عند الحلاق. واخر شيء السعر، يعني تقييمي بالسعر اللي حيكون مش هون بس هون حاعطيها 3/10 لانه هيدي حقها $200. مثل العادة ححط لكم اللينك اذا واحد بده يشتريها. بس انه $200 لشفرة حلاقة، يعني حتى اذا هيدي بنخليها معنا لاخر حياتنا بيضل بدنا نرجع نشتري الشفرات وبيضل بدنا، يعني $200 انا ملاقيه كتير غالي. بقى اوكي اكيد حلوة كتير وهين كتير الاستعمال، ويعني بدنا نحسبها كلوكجري ايتم. اذا واحد حابب يشتريها على كل حال اللينك بالديسكريبشن. بقى مع هيدي بنكون خلصنا حلقتنا اليوم مع الهيتد ريزر تبع جيلات لابز. بشكركم لانه حضرتوا الحلقة. مثل العادة بليز سبسكرايب، مش هون سبسكرايب. واعملوا معروف الحقونا على انستغرام، تويتر، فيسبوك، تيك توك. حتى صار عندنا حساب على التيك توك. وان شاء الله بنشوفكم بحلقة الجاي تبع اريبيا انبوكسينج. اذا عندكم كومنتس، اذا عندكم ملاحظات حطوا لنا اياهم، بنقرا وبنجاوب دائما على كل الكومنتس اللي بتبعتوا لنا اياهم اما بنجرب نجاوب على اليوتيوب، الانستغرام والفيسبوك وتويتر. ميرسي كتير جايز، بنشوفكم مرة الجاي. اريبيا انبوكسينج مش حاحلو اريبيا انبوكسينج. ثانك يو جايز.